شاء الله اليوم راح نشرح طريقة تفعيل برنامج الماتلاب عن طريق الإيميل الجامعي لجامعة الكويت. أول شي لازم تتأكدون إن إيميلكم الجامعي مفعل، وإذا مو مفعلينه روحوا وضغطوا على اللينك اللي موجود بالديسكريبشن بوكس، راح يوديكم لفيديو في طريقة التفعيل. من كويت يونيفرسيتي بورتل نروح عند الريجستريشن سيستم، لأن من هني راح أخذ الإيميل الجامعي. نروح عند بروفايل my personal info، أروح عند اليونيفرسيتي إيميل، مو الإيميل الشخصي مالي، أروح عند اليونيفرسيتي إيميل أسوي له كوبي نفس ما هو. إذا لازم مرة ثانية أأكد عليكم إنه لازم يكون الإيميل مفعل، لأنه راح يوصلنا رسالة تفعيل على هذا الإيميل. أروح عند موقع الماتلاب، أروح عند sign in create an account، أحط إيميلي الجامعي، أحط اللوكيشن student yes and create. راح يودينا لصفحة يقول لنا verify your email address، فأروح لموقع المايكروسوفت من الأوفيس، عند الأوتلوك، أول رسالة عندي verify this email address، I will click. بعد ما عبيت بياناتي راح يوديني عند صفحة الأكاونت الرئيسية مالتي. راح ألاحظ على طول بالصفحة الأولى أن عندي my software license، أضغط عليها. هذول كل التول بوكس اللي موجودين، في بعضهم تشمل اللايسنس يكونون فري، وفي بعضهم لا، إنه محتاجين تدفعون عليه اكسترا. أحط داونلود. من هني أقدر أختار النسخة اللي أنا أبي أحملها، النسخة الجديدة 2020 أو النسخ القديمة لآخر نسخة حاطينها، فعلى حسب النسخة اللي أنا أبيها ومرتاحة عليها. التحميل راح يعتمد على سرعة الإنترنت مالتكم وعلى إيش كثر تول بوكس اخترتوها. إذا اخترتوا بس التول بوكس الأساسية أو بس مجرد برنامج الماتلاب وحملتوه، راح يوصلكم لها الصفحة Activate. راح نحط Activate Automatically Using Internet Next. هني راح نسوي Log In. ضروري تكتبون الإيميل أدرس مال الجامعة بالضبط نفس ما كتبتوه، تأكدوا أن أنتوا كاتبينه بالضبط نفسه. أحط الباسورد اللي أنا سويته حق الأكاونت مالي بالموقع، مو باسورد الجامعة. أختار مالتي، أحط next نفس اللوج إن اللي راح يعطيني إياه، وأحط next. الحين أقدر أستعمله، طاني رسالة activation is complete، أحط finish، والحين أقدر أستعمل الماتلاب بدون ما أحاتي الترايل. مبروك عليكم النسخة الكاملة من البرنامج، وعليكم بالعافية.